باع اضراب عام، اضراب عام من النجف. باعوا قطوع للشوارع، نزول للشارع، عصيان مدني، لا دوام ولا مدارس ولا دوائر حكومية. حين تنفيذ المطالب واخراج الميليشيات الوقحة، هم يعرفون من هم. وباع شباب الثورة كل مكان، قطوعات للنجف، وباع الابطال الثورة، ابطال النجف.